وكذا أدبشيوق وكذا أدبشيوق. شوف هذا الطير اليعقوبي إذا تمكن، اسمه طائر الجراح. هذا هو كما تشاهدون الآن من الطيور النادرة التي كنا ونحن صغار نصطادها. هذا طائر نادر. لو كان عندي كاميرا كانون كانت الصورة بتكون واضحة أكبر وأكبر. هذا هو كما تشاهدونه الآن ملون بشكله الجميل. حبيبي يونس، وهذا حبيبي، وهذا حبيبي ايش، وهذا حبيبي يونس. انا ويونس في رحلة برية، انا والمصور المحترف يونس القادم من ولاية تكساس الامريكية. شوف حبيبي يونس، شوف كيف الدنيا. نعمة بوشي يربيها بقى، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. وما يربيها بقى بخضرة. شوف فرق خضرة اقسم بالله العظيم ما كانك في ارانب طبعا متواجدة، في ثعابين، في ثعالب، في حيوانات برية متواجدة حاليا هنا. ولكن إذا استمرت الأوضاع على هذا النحو سوف تجد جميع الحيوانات الأليفة والمفترسة والمتوحشة ستكون متواجدة هنا بعد 5 سنين أو بعد 3 سنين، إذا كانت استمرت الأمطار والخير على هذا النحو. وهذا حبيب الشعب يونس، كيف تشوف أنت؟ متعة ولا لا؟ لا طبعا هذا شروق الشمس صباحا.